شوف شوف المهبول هذا شكون عرفتو؟ حازم بن رحمة. كان يطير الله يبارك، كنا نستناو منه مسيرة كبيرة. كان اللعب تاعه تقوشي ايدن هازارد، ما يخافش من المدافعين، يحكم المدافع يراوغو يمسح به الارض، يتيري من البعيد. ما فهمناش قاع واش صرالو، رجع تقوشي خزانة تجري. ما فهمناش اذا المدربين ما يعرفوش يستغلوه ولا المشكل راهو فيه. من نهار راح لويستهام راح فيها، ودرك خلاص عليه في السعودية الكبسة ودور دور. كاين هازارد ضاعت المسيرة تاعو بسبب الهامبرجر، كاين بن رحمة بسبب الكارانتيكا. Ton plat préféré؟ Kalantika. Kalantika. نتمناو يرجع لمستواه malgré خلاصة ال carrière تاعه. Now a chance for Algeria to show their attacking verve. Tried to go to the by. Benrahma.